بس مدوا ايديكم، ترس ايديكم، كل شيء ما. من هنا. اكو شاعر يضحك ويكتب لبيته، واكو شاعر يبكي ويكتب لبيته، واكو شاعر على نيته وكبر صيته وكبر صيته وكبر صيته وبنى بيت بلا اساس وصفقوا له وطاح بيته. واكو شاعر حلو اسمه وحلو رسمه، كتب كلمه من حكاها لاصدقائه ولابن خاله ولابن عمه، كلها صاحت خوش كلمه، ما تحمل شال خشمه، ما توازن، طاح هو وطاح خشمه. بينما شاعر قوي ما قعد سنصر يكتب وما اخذ فرصه، بس قوي شيطان شعره من كثر ما بيجنون صار لك بالشعر قصه، حتى لو ما يجي يقرا تروح للبيت المنصه. الله. واكو شاعر قوي ينهض، قلت له خلي ايدك بدي، صار زين قام يتعافى علي، قلت له كريض شوي، قال انا بعد ما احتاج واحد، بعد ما احتاج شيء، وشوف هي حتى انت بعد ما تلحق علي. يوم ثاني لقيته طايح مال بيده يصيح ساعدني يا اخي. اكو واحد يبيع ماي من الصبح حد المغيب، يبيع ماي ولقمه العيال يجيب. اجا يوم ما يظل ما حد شراه، قام يصرخ يا الهي يا مجيب، الف رحمه الوالدين يسبله، ماكو شريف ماكو نجيب. اجا واحد سبله كلش نجيب، كان مد ايده على جيبه وراد يدفع بس طلع مضروب جيبه. اكو ناس هواي تسأل ما الفرق بين الاطفال والجهال. الاطفال يعني ضحكة، يعني عيد، يعني مرجوحة واغاني واحتفال، والجهال انا مجبر عاشرتهم وعاشروني، وبشوايا الجهل هم قطعوني، ولذلك اعتبرهم قنبلة وموضع قتال، وانا متأكد اكيد يموتوني لا محال، خل اموت ما افكر هي ياهل بيها ضال، انا افكر بالقيامة، خاف اطب الجنة سهوا والقى قدامي جهال. اكو ناس هواي تسأل ما الفرق بين الغني وبين الفقير، لا تجيب لي هذا يتوسد الجاع وذاك يتوسد حريق. الفرق بين الغني وبين الفقير، الفقير عيونه عميا من البشر ويشوف ربه، والغني مفتح عيونه بس صغير. اكو ناس تقال وخفيف لعبها، اكو ناس تقال وخفيف لعبها، واكو ناس خفاف بس يصعب سحبها. واكو وادم غلطته وشربت الموت، واكو وادم ين حلوه الموت خلصها وشربها. واكو وادم مو اوادم من كثر ما هي صلفه منها دام يخاف ربها. الله. كل شيء بس مد ايديكم. اكو مرات الزمن يفرض عليك تبيع روحك، بيع روحك شنو يعني؟ قبل انت اول انسان يبيع روحه هذا شيء ما هو بديع. التكتلك الزمن يفرض عليك تبيع روحك، وبشرط كون اللي يكرهك يشتريك. اكو مرات الفرح كارثه يتحول عليك، شوف الزمن شو يسوي فيك، يخلي عاد انسان فارقته يجيك، ويا فرحتك من يجيك تشابقه ويشابقك، تلتهي بيه يلتهي بيك، والزمن يلعب لعبته يقص ايديه ويقص ايديه. الله الله الله.